بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. في الفيديو ده هنعرف مع بعض أغلى العملات النقدية القديمة، واللي هتتفاجأ من الأسعار اللي اتباعت بيها. ومن بين العملات دي في عملة إسلامية. يلا بينا نبدأ على طول. أول عملة معانا هي عملة الدينار الأموي الذهبي، وهي دي العملة الإسلامية اللي احنا اتكلمنا عليها. فالعملة دي هي من أكتر العملات المعدنية الإسلامية قيمة، فهي مصنوعة من الذهب الخالص وتحمل ختم أمير المؤمنين. العملة دي تم اكتشافها أول مرة في السعودية، ووفقا للخبراء فإنه يوجد 10 قطع منها فقط في العالم. وفي سنة 2011 العملة دي اتباعت ب6 مليون دولار، وتعتبر تاني أغلى عملة تم بيعها في العالم. تاني عملة معانا هي الدولار الفضي. يعود الدولار الفضي لسنة 1974، ويعتبر أول دولار فضي في تاريخ أمريكا، مرسوم عليه شخصية ترمز للحرية، ومنها استوحى البناؤون شكل تمثال الحرية الشهير في أمريكا. عملة الدولار الفضي يوجد منها 800 قطعة فقط في العالم، والعملة دي اتباعت قبل كده في إحدى المزادات في سنة 2013 ب10 مليون دولار، يعني أغلى من عملة الدينار الأموي الذهبي اللي اتباع ب6 مليون دولار. ثالث عملة معانا هي عملة إدوارد الثالث. العملة دي تعود لعام 1343، وهي إحدى أندر العملات المعدنية في العالم، لأن موجود منها 3 قطع فقط. 2 منها استخرجتا من نهر تاين عام 1857، والثالثة كانت عام 2006. والعملة دي اتباعت في سنة 2006 في إحدى المزادات بسعر 850 ألف دولار. طبعا الرقم ده انت شايفه قليل، بس سنة 2006 الرقم ده كان كبير جدا، وحاليا العملة دي بتقدر ب7 ملايين دولار. رابع عملة معانا وهو السنت فيجيو الأمريكي، ويسمى أيضا سنت فرانكلين. خلينا في سنت فرانكلين أسهل في النطق شوية، فهنقول سنت فرانكلين. يعود لعام 1787، وتحتوي العملة دي على عبارة اهتم بشؤونك. في وجهها الآخر يظهر شعار نحن واحد مع رموز 13 ولاية في أمريكا، وتم بيعها بحوالي 10,000 دولار أمريكي بداية القرن الحالي، يعني في أوائل الألفينات كده. والعملة الخامسة والأخيرة معانا هي ورقة القيقب الكندية. العملة دي اتباعت عام 1979 بمبلغ $1,000,000 أمريكي، يعني عام 1979 اتباعت ب1,000,000 دولار أمريكي، يعني كان مبلغ وقتها يعني كبير جدا. العملة دي تصنع منها 6 قطع فقط، وعام 2007 صنع الكنديون نسخة واحدة منها من الذهب الخالص، يبلغ ثمنها حاليا نحو 5 مليون دولار. العملة اللي اتصنعت في 2007 دي دخلت موسوعة جينيس. ليه؟ لأنه عرضها 50 سنتي وسمكها 50 سنتي، يعني حاجة ما شاء الله. تخيل كده، يعني إنه الواحد يلقاله عملة من العملات دي وما يعرفهاش بتاعت ايه، يروح راميها تاني، وبعد كده يعرف إنه العملات دي بتتباع بالأسعار دي. يعني ممكن تحصل له يعني حاجة لا قدر الله. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والسبسكرايب في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.